السلام عليكم، ياك نتوما بخير وعلى خير. مبروك عواشركم بالصحة والعافية وطولة العمر، ورفع لنا ربي هاد الوباء بالصحة والسلامة. باش ما تمنيتو بغيت نقدم معكم واحد الوصفة ديال الوجه، راه كتجي رائعة. عندنا عاشق اللبن، واخا يكون قديم عندكم واحد يومين 3 ايام ماشي مشكل، راه مزيان الا كان شويه فيه الحموضه، راه مزيان للوجه. عندنا خيار غنحكوها ناخدو غير الماء، عندنا مطيشه غنحكوها ناخدو غير الماء، وعندنا الحليب بودره اللي هو نيدو. هادو غادي نحكوهم ونقاد الوصفه ونتلاقى معكم باش نوريكم التحضيرات، وغتابعوا معايا من الاول للاخر، ما تمشيوش، بقاو تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا الوصفه مضبوطه. هاد الوصفه راه رائعه للوجه، الكحوليه د العنق حتى اليدين ممكن تستعملوها، حتى ليديكم ديك الكحوليه وديك الزروقيه ما كتبقاش عندكم الوجه واليد. راه رائعه هاد الوصفه، رائعه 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 بزاف البنات. هانتوما خليكم معنا نمشيو للتقديم وطريقه التحضير. هانتوما شوفوا معايا، انا غادي نقدم معكم هاد الوصفه وغتشوفوها حتى الاخر، ومنين تجربوها جاوبونا، راها زوينه ورائعه وما تندموش عليها. غتبقاو ديما مستمرين مع هاد الوصفه ديال الوجه، راه طبيعيه بيو، ما فيها حتى شي حاجه مضره ليكم والو. ومازال غنتبعوا معكم وصفات وشهيوات، وحنا في انتظار، والعيد ان شاء الله هو جاي على الابواب. الله يخلينا بالعمر، طول عمرنا وعمركم وجميع المسلمين. وشكرا على التعاليق، وشكرا على لايكات ديالكم، ما تنساوناش من التعاليق ان شاء الله. هانتوما تبعوا معنا نمشيو لطريقه التحضير. انا بعد ما حكيت المطيشه ديالي كناخذ منها علمه، الخيار كذلك علمه، اللبن عشق كبيره، وشويه ديال الحليب ديال نيدو غبره. كنخلط عشق من الحاجه، عشق ديال الخيار، ها هي عشق ديال الخيار، عشق ديال المطيشه، هي غير الماء، عشق ديال اللبن يكون شويه عاقد، واخا يكون عندكم حامض راه مزيان مزيان للوجه. عندنا عاشق ديال الخيار وعاشق الطماطيشه وعاشق اللبن. غنديروا عاشق ديال الحليب باش غنجمعوا هذا الخليط. هانتوما كما كتشاهدوا عاشق ونص ديال الحليب باش نجمعوا هذا الخليط ديالنا. وصفه هائله هذه، وصفه هائله هذه ديال الوجه. هانتوما كما كتشاهدوا كتجي خاطره وزوينه، عاشق ديروها لوجهكم، العنق ديالكم كتكون فيه ديك الكحوليه والزروقيه ديال الشمس، حتى اليدين من طبيعه الحال ديك الزروقيه ديال الجافيل وغسيل الماعن والرابو حتى هي مزيانه، حتى اليدين مزيان. بعد ما ديروا وجهكم غديروا حتى الرقبه ديالكم، العنق ديالكم، باش يجي الوصفه مكموله. ماشي الوجه بيض والعنق كحل، خصهم يجيو ملابقين، حيت دابا مع الصيف بطبيعه الحال بنادم كيخرج كيعري شويه. بالنسبه للبنات كيعريو كيلبسوا المايو، كتبان ليهم عنقهم ووجههم راه بيضين بحال ملمعين زوينين. ودابا الصيف ضروري كنحتاجو وصفات اللي كتبيض الوجه. غنشارك معكم وصفه ديال العرق ديال البيطان، ما يبقاوش كحلين وما تبقاش فيكم ريحه العرق، هي غنشاركها معكم ان شاء الله بحول الله. وكل مره نحط لكم فيديو بالنسبه للصيف وبالنسبه للحراره وبالنسبه ما تحتاجوش كاع ديودورون. غادي نديكم وصفه هائله ديال الدار، طبيعيه زوينه، داكشي بيو، ما فيه لا
حتى حاجه ما غتضركم ان شاء الله. كلشي كيكون موفر في المنزل ديالكم، بحال المطيشه هي موجوده، الخيار عندنا ها هو موجود، شويه د اللبن راه كتشريو على حساب المحلابات ولا عندكم في الدار مع اللي متوفر عندكم، والحليب بطبيعه الحال غبره. وهادشي اللي كاين في هاد الوصفه، ساهله ماهله وكديروها انا غنديرها معكم في يدي وغتشوفوها وغتشوفوا كيفاش غتعطي المفعول ديالها، وكنتمنى لكم تجربوها ان شاء الله. لكم الوصفه جاريه، غتزيدوا شويه الحليب غبره باش تعقد معاكم، باش تلصق ليكم في يديكم وفي وجهكم، وغديروا هاد الماسك. غتزيدوا شويه الحليب ماشي مشكل باش كتعقد شويه على حسب. ها نتوما غير باش تجي شويه عاقده غتزيدوا الحليب، غديروها في الوجه ديالكم ودوروا بها في الدار. بحال دابا ديروها مع 6 ل5 الوقت اللي عندكم دخلتوا من الزنقه، كدهنوا الوجه ديالكم بهاد الوصفه وكتقضيو شغلكم، كتجلسوا تفرجوا وكتعطيوها واحد 15 دقيقه حتى تحسوا بوجهكم. ما تقدروش تهضروا، كينشف كيكرم، ما تهضروش بزاف باش ما يتكمش لكم وجهكم. صافي ملي كتحسوا بديك داك الماسك صافي مسك لكم وجهكم، ما قدرتوش تهضروا، ما تهضروش وبقاو ساكتين حتى تنوضوا تغسلوا. كتغسلوه بطبيعه الحال وكديروا كريمه ديالكم وكتشوفوا، ولكن اسبوع تعطي لكم المفعول. ماشي ديروها اليوم وغدا وتقولوا راه ما كاين والو، خصكم تبعوها بالتدريج. اسبوع غتعطيكم المفعول وغتشوفوا هاد الوصفه كيفاش دايره، هائله وغتعطيكم المفعول وغتكون زوينه وغتعجبكم ان شاء الله بحول الله. وتوكلوا على الله وعواشر مباركه ويزعلنا ربي هاد الوباء. انا درتها على يدي، هانتوما كي كتشوفوا حتى الفوق كتولي كي القبص، وراه ما غنبقاش نحرك يدي. هانت كتكرم ليا في يدي هكا، غيديروا في وجهكم في يديكم كتكرم مزيان. وكنكرطها ولا نغسلها بطبيعه الحال وندهن بالكريم ديالي اللي كدهن به ديما، وكتخرج هائله الوصفه وكيخرجوا يديكم رطبين وبيضين. ولكن تبعوها اسبوع، ما ديروش ليله وتقولوا راه صافي ما كاين والو. اسبوع تبعوا هاد الخلطه، غتخلطوها كما انا دابا درت وغنديرها في واحد القريعه. انا دابا درت غير شويه باش نوريكم هذا، ملي كندير قرعه كبيره تنخليها. ملي كتسالي كنعاود الخلطه. مع دابا مناسبه الصيف وداكشي، بنادم كيبغي شي حاجه البشره لوجهه كيديرها في الدار، وملي كيخرج كيدير ليكرون كيخرج بطبيعه الحال كيبقى وجهه زعما محتفظ على ديك الشمس وداك السموريه وديك الكتيريه. دابا الشمس قاصحه شويه، كاين اللي ما كيبغيش البشره ديالو تولي سمراء، ما كيتبغيش. وهاد الوصفه راه غترحموني عليها وهائله. الا عجبتكم كتبوا لي في التعاليق، ومرحبا بكم. اللي ما دخلش وشاف الفيديو مرحبا به، يضرب على الجرس يتوصل بشهيوات جداد، يتوصل بوصفات، وحنا معكم ان شاء الله. وجاي العيد ان شاء الله بحول الله بقينا حيين، غادي ندير لكم وصفات، غندير لكم كلشي ان شاء الله. غنتبع معكم الفيديو من الاول للاخر، وما تنساوناش من التعاليق ديالكم والمشاهده. وشكرا، فرجه ممتعه، فيديو جديد ووصفات جديده. هانتوما ها الحكيك ديالنا عمرناه بديك الوصفه. ها هو كتغطيو وديروه مع مكياج ديالكم ولا شي حاجه كل نهار، اما بنهار اما بالليل اما. هانتوما يديا شتيهم هما باقيين لاصق فيهم داكشي، عاد غادي نمسحهم ولا نغسلهم. تنطلعو حتى الفوق. هانت ما كتبقى لا زروقيه لا حتى حاجه. وصفه هائله ورائعه، جربوها وردوا عليا الخبار. ها هي درنا في هاد الحكيك. يكون عندك حكيك د نيفيا ولا حكيك ديال المكياج ولا شي بودر ولا شي كريمه ولا شي حاجه، ها هو كتغسلوه وتمسحوه وتستعملوه، وراه كيبقى عندكم ان شاء الله مده. ولكن تتبعوا الوصفه سيمانه غتعطيكم المفعول، وهذا راه كيبقى عندكم دائم. ومن ما غتستغناوش على هاد الوصفه، غتبقاو ديما ديروها ان شاء الله. مطيشه
راه صحيه. الخيار كذلك، اللبن والحليب ما فيهاش شي حاجه مضره اللي غتخافوا منها. ما تخافوش منها، راه كلشي صحي وبيو، وهادشي اللي كاين هو هذا.